صباح الخير يا احلى وردات، ان شاء الله نهاركم طيب مزيان وفل وياسمين وكل ما تتمنوه في بالكم. اليوم مش نعمل معاكم فيديو مش نجدد فيه ركن القهوة لشهر رمضان الكريم، يجعله يدخل علينا بالصحة والعافية والرزق، ومش نوريكم آخر مشترياتي لشهر رمضان الكريم. كيما تشوفوا مش نشرب قهوتي اليوم، حبيت نبدل شوية. ديما القهوة تعرف كي نوصلوا لعمر معين القهوة تولي مضرة بالصحة. قلت علاش اليوم نهير مزيان، علاش ما ناكلش شوية خبز وزيت كيما تراو، كعيبات دقلة وكعيبات لوز، الله ورضاك. ومعاك يطلع النهار مع 9:30 ل11 هكاك الواحد ينجم يعمل قهوة، خاطر أنا مبلية ياسر بالقهوة والكل. نشرب قهوتي اللي هي خبز وزيت ودقلة كما قلت لكم، ونعمل معاكم بعد ركن القهوة والتحضيرات. خليكم البنات كما قلت لكم على مشترياتي لشهر رمضان الكريم. هذه الفواكه الجافة اللي خذيتهم لشهر رمضان الكريم، يجعله يدخل علينا بالصحة والسلام والرزق. هذه كما تشوفوا خذيت هكا شوية نستعملهم راني في رمضان، خاطر نطيب بيهم كيما المرقة الحلوة، كيما روز بالفاكهة، كيما كسكسي بالفاكهة، كيما نعملوا شوية زادة حلو بقلاوة تركية، برشا حوايج نعملوا فيهم في رمضان. نوريكم شوية شنو شريت. شريت هذه الزوزة، تشوفوا خديت 3 باكوات، باكو 2 3. خديت الكاكوية، خديت زادة 2 باكوات. خديت التمر متاع المقروط كما تشوفوا 2 باكوات. خديت الدقلة 3 باكوات. الدقلة احنا السنة عندنا في فرنسا رخيصة، ما تصوروش قداش رخيصة، ما نقول لكمش الاسوام باش ما نخليكمش معمولين. Franchement اول عام الدقلة في فرنسا تجينا رخيصة بالصفة هذه. خديت كيلو زبيب، خديت التاي الاخضر الغنية على التعريف، وخديت ماء الورد، عندي مزهر نسيت ما حطيتوش، وخديت اللوز. حتى اللوز السنة رخيص رخيص، عندك الدقلة السنة الفواكه الجافة في فرنسا بصفة عامة رخيصة رخيصة رخيصة، ما كنتش نتوقعها بالرخص هذيا بالكل. ان شاء الله كان نجم نوفر راس الشهر شوية من المصروف، نزيد ناخذ شوية نخليه حتى بعد يقعد لي. تعرف لي الفاكهة رحنا نحبوا ناكلوها في كل وقت، راهو مش بالضرورة الرمضان. هذوما الحويجات اللي خذيتهم، مش راني نوري فيها نقول لكم راني شاريه الفاكهة، كيما نعاود ونقول لكم راهو السنة اسوامها معقولة معقولة، بصفة مهولة، اسوام خيالية. فلهذا اغتنمت الفرصة. هذايا اللي شريت ليلي، وشريت شوية لبنتي، وشريت لولدي. Franchement ما كنتش نتصور اللي بالصفة هذه نجم ناخذ الفاكهة هذه، وما زلت ان شاء الله في رمضان مازال شوية البندق والكل. البندق تعرفوا اللي غالي برشا، لكن نحبوه في رمضان ناكلو نشربوا بيه هكا كويس تاي والكل. ما زلت نستنى راس الشهر. تعرفوا اللي الواحد راهو عنده شهرية برك، salaire برك، راهو ما هواش واد يجبد منه ولا بحر يجبد منه. ان شاء الله بقدره الاله نشري الحوايج اللي ناقصتني الاخرين. وهذايا شنو شريت من الحويجات اللي باش نعملهم في رمضان. وان شاء الله كل انسان يعدي رمضان بالرزق وبالخير وما يخصنا حتى شيء حتى شيء حتى شيء. راهو اذا كانت تخصنا ماكله ولا حاجة، المفيد الواحد صحة بدنه لاباس ونظره لاباس، النظر والصحة هي الفايدة، هي راس المال، راس المال هي الصحة. ومع السلامة، تشاو تشاو. البنات كما قلت لكم مش نعمل تجديد في ركن القهوة متاعي. الرمضان كان حب العزيز الكريم، عندي مدة وانا ناخو في حويجات بساط، ما هماش حاجات كبار. وقلت باهي الواحد يعمل تغييرات هكاك في كوجينته والكل في الكوجينه، باش تمد هكا لمسه جديدة، وتعطي الواحد كي يشرب قهوة يبدا عنده هكا bon كيف كيما نقولوا. هذا ركن القهوة متاعي القديم كيما تشوفوا، هذا ركن القهوة متاعي القديم. هذا ال support متاع cafetière، نوريكم هوني حاطه فيه les dosettes، حاطه فيه كل ما هو تاي. شوفوا عامله ال plante هذه هكا في ال coin، والحكوك هذوما قهوة وسكر وتاي، وهذه déco. هذه ركن القهوة قبل، وتوا مش نعملوا مع بعضنا ركن القهوة جديد. نوريكم الحويجات اللي شريتهم جدد، هما هذا الحكوك وال plante هذه وهذه، مع بعضنا نعملوا ركن القهوة. مع العلم راني عملت مسحة قبل ما نبداه والكل، ونبداو في ركن القهوة. نحيو الحكوك هذوما، ونعملو الحكيكات الجدد. voilà هذه هكا، وهذه نركب هذه، نجيب لها ال plante هذه، نعمل لها ال plante هذه كيما تشوفوا، باش نرمي لها ال plante. والحكة هذه هكا متاع القهوة هذه، هوني نعمل كويس، وهوني نتاع المغارف. قولولي هذه نرجعو هوني، هذه diffuseur de parfum نرجعو، ومش نعمل السينيو هذايا. وهذايا الركن القهوة متاعي جديد، نوريهولكم من بعيد، قولولي كيفاش تشوفوه. هذايا ركن القهوة متاعي جديد، اعطيوني رايكم، مزيان ولا لا؟ اش قولكم فيه؟ قولولي اش نصلح واش نزيد واش نقص والكل، ان شاء الله يعجبكم. هذايا ركن القهوة متاعي جديد، ان شاء الله يعجبكم، وان شاء الله نهاركم زين. وما تنساوش ال like وال partage والاشتراك في القناة. وكيما نقول ديما ونعاودها، نشكر المشتركين الجدد، ونشكر سامحوني، ونشكر اللي تبعوا فيا. اما dommage تتبعوا فيا من بعيد، بالله فرحوني فرحوني كيف تتفرجوا على الفيديو متاعي، انزلوا على الاشتراك، الله يفرحكم، فرحوني الله يفرحكم. خليني نعمل الشروط اللازمة وتتفاعل القناة متاعي والكل، ونقول لكم راني نحبكم برشا، و même حتى ما تشتركوش، راهو يسعدني كونكم تتفرجوا الفيديو متاعي، ونحبكم نحبكم برشا، وان شاء الله نهاركم مبروك، ومع السلامة الى المرة الجاية.